نقولوا الصيف نقولوا العصائر، ومادام رانا في موسم الدلاع والبطيخ قلت لازم ندير لكم العصائر المعتمدة عندي في الصيف، يجيو باردين يمسحوا على القلب وزيد اقتصاديا تقدروا كامل ديروهم. نبداو بعصير البطيخ ولا المرحوم. عندي بطيخه صغيرة نحيت لها الزريعه وقطعتها كيما هكا، وفي blender ولا même في ال bras mixeur راح نحط البطيخه تاعي ونزيد عليها deux yaourts goût vanille، نزيد عصير ليمونه مع مغرف كبيرة سكر ولا على حساب الحلاوة تاع البطيخه تاعكم، ونزيد نص مغرف كبيرة من la vanille تاع البركة مع الماء. la vanille راح تزيد له بنه بزاف هايلة، نرحيه مليح وصدقوني رايحين تحصلوا على ابن عصير تاع بطيخ يبان داناو. ونجي للعصير الثاني تاع الدلاع اللي كامل نحبوه. جيبي كمية تاع دلاع ماشي شرط تكون حلوة، نحي الزريعه قطعيها كيما هكا عشوائيا وحطيها même هي في ال blender. راح نزيد عليها عصير ليمونه مع deux yaourts، وحده goût fraise وحده vanille مع مغرف كبيرة سكر و la vanille، ونزيد حفنة تاع نعناع ونزيد الماء ونرحيه مليح. واذا عندكم les fraises زيدوا شوية راح يزيد فيه النص، وصدقوني راح يجيب بزاف بنين يمسح على القلب. خبيو les recettes عندكم ولا روحوا دركا ديروهم، متاكدة رايحين ديروا بهم حاله هذا الصيف. وهذا ما كان.